Donc, salam alaikum. D'abord, غادي ندوزو théorème de Bezout. Donc, théorème de Bezout dit que si le PGCD de A et B est égal à 1, équivalent, qu'il existe un U et V appartenant à Z2 tel que AU plus BV est égal à 1. Donc, deuxième bac, هاد التيوريم هادي مهمة بزاف، تقريبا هي اللي خدامة بزاف. دونك هادي ضروري وخصني نفهمها منين جات. Donc, si le PGCD de A et B est égal à 1, il a que le قاسم المشترك الأكبر هو 1, il y a une équivalence qui dit l'existence de UV appartenant à Z2 tel que AU plus BV est égal à 1. Donc, يعني تا بغيت نبين مثلا أن le PGCD de A B est égal à 1. نقدر نلقى غير واحد deux éléments, les deux entiers relatifs, qui vérifient cette équation. Si il existe ces deux entiers appartenant à Z2, donc on peut directement dire que A et B, le PGCD de A et B est égal à 1. Et aussi le PGCD de A et V est égal à 1. Et aussi le PGCD de U et B est égal à 1. Donc c'est une théorème اللي هي مهمة بزاف. Donc ندوزو للديمونستراسيون. قبل ما ندوزو للديمونستراسيون غادي نعطي واحد الليم اللي هي مهمة. هاد الليم هادي اون ادمي في دوزيام باك ما كنديمونطريوش عليها حتى سوبر ان شاء الله لي زيتود سوبيريور وغادي ديمونطريو عليها اللي كتقول سي لو بي جي سي دو ا بي تيغال ا دي. دونك ماشي ان ولا كيما بغا يكون قلنا جوست امبليكاسيون كنركز على هاد لامبليكاسيون دو ليكزيستونس دو يو في appartenant à Z2 tel que AU plus PV est égal à 1. دونك الله يرضي عليكم هنا امبليكاسيون، ولكن في بيزو اللي زايد فيها علاش هادي لام. دونك بيزو شنو دار؟ هو ديمونطرا لا ريسيبروك باش قال لنا هادي باش تسمات عليه. دونك اللي خصني نرد البال ان هادي امبليكاسيون، ودابا غادي ندوزو للديمونستراسيون. هادي عطيت هاد اللام هي اللي غتعاوني في الديمونستراسيون حيت نحتاجها. دونك دوزيام باك عندنا ايكيفالونس. كاين بين ايكيفالونس خصني نبين l'implication directe وخصني نبين l'implication réciproque. نبداو بالديريكت. ديريكتومون عندي l'hypothèse ديالي هي le PGCD est égal à 1 d'après cette lemme بلا ما démontrer implique qu'il existe U et V appartenant à Z2 tel que AU plus BV est égal à 1. donc l'implication directe سهله حيت كنوتيليزي هاد الليم هادي اللي مقبوله. باغ كونطخ كندوزو للريسيبروك اللي خصني نرد البال. دونك كنحتاج واحد جوج ديال ملاحظات من الدرس اللي هما que le PGCD de A et B il divise A et il divise B. حيتاش انا ليبوتيز ديالي سي كي ليبوتيز سي كو AU plus BV est égal à 1. دونك خصني نجبد شنو هي العلاقه د هاد الكتابه هادي مع هاد لو PGCD. كنبدا من هنايا implique que A le PGCD de A B divise AU et نزيد واحد هنايا le PGCD de A B divise B. دونك هادي ملاحظة في الدرس نسيت هنا نكتبها سي A divise B implique que A divise KB. هادي صحيحة implication. et aussi يمكن إلا كان A نزيد حتى هادي هنايا divise B et C divise D. donc ou A divise le même T, donc A divise toute combinaison linéaire de ces deux nombres. دونك هاد الجوج هادو خصني نرد البال كاينين في الكور من ابسط الاشياء. دونك implication que le PGCD divise AU plus PV, c'est-à-dire le PGCD divise quoi؟ شنو هي هاد لا فالور د هاد AU plus PV؟ هي 1. هادي هي ليبوتيز ديالي. دونك le PGCD de A et B divise 1. Oh, d'autre part, on sait que شنو هما لي ديفيزور ديال 1؟ لي ديفيزور ديال 1 هما 1 et moins 1. دونك هاد لو بي جي سي دي راه هو اما 1 اما موان 1. بار كونطخ كنعرف ان لو بي جي سي دي il est toujours c'est un entier positif, c'est un entier naturel positif. donc naturel c'est-à-dire positif. donc on peut déduire que le PGCD de A et B il est égal à 1.
هاني بديت من ليبوتيز ديالي هادي وصلت لهادي. دونك هذه هي لا فيديو هادي اللي بينا فيها تيوريم دو بيزو. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم. اليوم غادي ندوزو لواحد التيوريم اللي هي مهمه ولين سي دو غوس. دونك هاد الليم اللي هي حتى هي مهمه صاحب ثانيه باك في لاريتميتيك. دونك الليم دو غوس دي كو سي ا divise BC et A et B sont premiers entre eux, cela implique que A divise C. دونك هذه مهمة صحاب ثانية باك تحتاجوها بزاف في لي زيكزارسيس وفي الناسيونال ان شاء الله. دونك نحاولوا نديمونطريو هاد ليم دو غوس. دونك هاد ليم دو غوس الا راح نراها مهمة. دونك كيفاش ان الا كان ا كي ديفيزي برودوي الا قدرت اني نديمونطري كو ا اي بي سون بروميير اونتر او الوغ ا ديفيز سي. يعني يمكن يجيني تمرين ا ديفيز دو واحد لو برودوي وفي السؤال يقدر يقول لي مونطري كو ا ديفيز لان دو واحد الحد من هذاك لو برودوي. دونك خصني نكون عارف ليم دو غوس. ندوزو للديمونستراسيون. توضح لنا هاد المفاهيم. دونك غنبداو بويسك عندي امبليكاسيون دوك صافي غادي نخدم نيشان لابليكاسيون ديريكت. دونك عندي ا ديفيز بي سي اي اي بي سون بروميير انتر او. دونك خصني نحاول نقول هادي شنو كتعني وهادي شنو كتعني. دونك هادي سي كوا سي il existe un cas appartenant à Z tel que BC est égal à KA. D'autre part هادي d'après بيزو اللي شفنا في الفيديو اللي فات. اللي ما شافوش يرجع يشوف الفيديو اللي فات راه هضرنا على بيزو ديمونطرينا وبينا الاهميه ديالها. d'après بيزو il existe U et V appartenant à Z2 tel que AU plus BV est égal à 1. دونك هادو هما المعطيات اللي عندي دابا. هاد المعطيات رديتهم على هاد الشكل. دونك خصني نشوف الهدف فين غادي بغيت نبين ان ا ديفيز سي سيتادير هاد ا ديفيز سي شنو نقدر نكتبها على طريقه اخرى كما درت لا ديفيز. يعني نحاول نشوف واش يمكن لي نكتب سي على هاد الشكل انه برودوي دان نونتي ريلاتيف كابارتيان زد افيك ا هكاك. دونك نحاول الا جيت نشوف خصني متساويه. فهاد الجوج هاد المتساويه اللي عندي هاد المتساويه هي اللي كتربط لي ا و سي و بي في نفس الخطره وعلى شكل مجموع. دونك ا يو بلس بي في كتساوي 1. دونك في هذه نحاول نبينو سي. دونك الا بينا سي حيت الا لاحظتوا الا مثلا هنا باش نبين سي خصني نضرب في سي. دونك الا ضربت في سي غادي تكون عندي ا سي يو بلس بي سي في est égal à سي. لاحظوا معي هاد لو تيرم بي سي هو سي كا ا. دونك implique que ا سي يو بلس كا ا في est égal à سي. دونك كنظن بدا كيبان لكم هاد لو تيرم. دونك الا عملنا ب ا سي يو بلس ا في كا في سي est égal à سي. دونك il reste quoi? Il reste de montrer que CU plus KV appartenant à Z. C'est facile, on a CU et KV sont des nombres antirelatifs, donc le produit est un antirelatif et le produit est un antirelatif, donc la somme de deux nombres relatifs il est un nombre relatif. donc puisque هذه راه ضروريه هذه راه باش يكون هادشي صحيح خصني باش ندوزو لامبليكاسيون الجايه اللي كتقول لنا سي ديفيز ا ديفيز سي. الفو كو هاد لو كا هذا ينتمي لنا لزيد. دونك خصني نبين انه كينتمي لزيد. دونك هذا هي ليم دو غوس. نتمنى تكونوا فهمتوا معنا وهاد اللي راه ضروريه والى اللقاء.